هتبقى كلها زباله. هنفضي القفص بتاع البطاطس والبصل ونلمه كله بالورق اللي فيه وننضفه ونحطه في حاجه، وبعدين نحطها جنب دي من اليمه دي. انت هتحط دي كده ولا نحط دي ازاي؟ السلام. الحته هتكبر هنعرف نفضي وننضف ونسيب الصوره وانت قاعده، لكن كده مش هينفع عشان ما تجيبش مفيش فايده فيه مهما اجيبوا اليمادي واجيبوا شمال. هو انت هتبقى عايزه تنفذي كلامك انت وبس. ما انا بعمل اللي بقول لك عليه تسمعيه. هو دلوقتي كده هنمسك قفاه دلوقتي كده، هو دلوقتي دي فيها ماسك. طب يلا فضي دي، فضي الحته. افضي ايه؟ عايزه اعرف. طلع لي الحاجه دي كده. انا اللي اطلع يعني؟ انا هعمل البصل دي وانت تطلع الحاجات دي. يلا شوفي هتحطي الحاجه اللي فيه. ايه دي بقى؟ اعمل فيه دول بقى. دول زرع محمود لو وجينا لقينا الزرع بتاعه باظ. شوفوا زارع لي ايه محمود؟ بصل وتوم اهو. دي لسه ما طلعتش ودي بتبذر اهي. والنهيل التانية اهو. بصوا بقى دي، بصوا دي اهي